صباح الخير. عنك يا اسطى. كتر خيرك، متشكرين يا ابني، بس انا لسه ما عجزتش. لا العفو، ده انت ابو الشباب كله يا اسطى. مش قوي كده بس مقبوله منك، ماشي. بقول لك ايه، هو حضرتك شغال هنا؟ ايوه، ليه؟ اصل لو حصل نصيب ان شاء الله هبقى شغال معاك برضه في نفس الورشه. زملاء يعني. طب كويس. ما تعرفش الحاج جابر بيجي الساعه كام؟ اصل انا جاي له من طرف حد معرفه عشان يشغلني. جايب له واسطه يعني. وهو في حاجه بتمشي غير بالواسطه اليومين دول؟ انت عارف، قالوا لي تبقى واقف قصاد الورشه بدري عشان الحاج بيجي الساعه 7. بس انا بقى عارف حظي، اكيد راحت عليه نومه. انت برضه بتصدق الكلام ده؟ هو في صاحب ورشه بيفتح الورشه بايديه؟ ولا في صاحب ما تقعد واقف ليه؟ ولا في صاحب شغل في مصر كلها بيجي بدري؟ انا برضه استغربت. انت عارف بره مفيش حاجه اسمها صاحب ورشه وصنايعيه، الاتنين يروحوا الصبح سوا والاتنين يروحوا بالليل سوا. قبل الدنيا ما تبوظ. بس خلاص، هو انت سافرت بره؟ لا، بس ليا اصحاب كتير قوي سافروا. وانت عاوز تسافر بره؟ نفسي، بس اعمل ايه بقى؟ امي محلفاني ما سافرش طول ما هي عايشه. انا ما بحبش ازعلها، يعني عملت شويه محاولات كده على الخفيف بس ما بتهونش عليا في الاخر. طول ما انت بر بوالدتك ربنا هيرزقك ان شاء الله. ربنا يخليك يا اسطى، بس برضه ما قلتليش، هو الحاج جابر هيتاخر؟ اصل انا لا عارف هشتغل ايه ولا هقبض كام. الله، هو انت جاي تشتغل كده عمياني؟ حد لقى شغل يا اسطى؟ على رايك، واضح ان ظروفك صعبه قوي. زي غيري. انت منين يا ابني؟ انا من رشيد يا اسطى. احسن ناس. انا برضو من رشيد، بس بقالي 20 سنه ما دخلتهاش. يا ساتر، ليه كده؟ تلاهي، الدنيا تلاهي. بس مسيري ادخلها ان شاء الله، بعد ما اموت هندفن هناك. اصل احنا كده نقعد نلف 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 وبعدين نرجع للحته اللي اتولدنا فيها. ربنا يديك الصحه وطولة العمر يا اسطى. معلش انا وجعت دماغك برغي ده وكلامي، بس برضه ما قلتليش الحاج جابر بيجي امتى؟ صباح الخير يا حاج جابر. صباح الخير يا منيل. جاي بدري ليه؟ ما كنت تتاخر شويه. ليه كده بس يا حاج؟ انا جايب الضرب عشان الحق معادي. طب يلا روح حضر لنا لقمه ناكلها. حاضر يا حاج. صباح الفل يا حاج جابر. نجدك. اصل انا كنت ناوي ادحلبك لحد ما تطب. عيب يا حاج، ما انا قايل لك امي ده عيالي. طبعا انا كمان امي ده عيالي. امي ماتت من 20 سنه بس عايش بدعاها لحد النهارده. انت بقى اللي بعتك الحاج اسماعيل؟ تمام يا حاج. واسمك باين محمود عبد الناصر. ايوه، محمود عبد الناصر، صح. محمود، انت جاي في ميعادك لانك بتحترم مواعيدك ولا لان الحاج اسماعيل هو اللي قال لك؟ بصراحه عشان الحاج اسماعيل هو اللي قال لي، بس ما عنديش مانع احترم مواعيدي، ده اكل عيش يا حاج. تعجبني صراحتك. بص يا محمود، بمناسبه الكلام اللي انت قلته، زمان وانا عيل صغير كنت بشتغل صبي في الجراج اللي ورانا ده. كان صاحب الجراج خواجه يوناني، كان هو اول واحد يجي يفتح الجراج بايديه واخر واحد يمشي ويقفله بايديه. انا اتعلمت منه حاجات كتير. كان يقول لي عارف يا جابر، اللي يسيب غيره يفتح له باب رزق عمر ربنا ما يرزقه ابدا. اهو كلام، بس برضه انا عملت بيه. كنت اول واحد اجي افتح الورشه بايديا واقفلها بايديا لغايه النهارده، رغم ان الصحه خلاص ما عادش زي الاول. عندك حق، ده انا شفتك كان ظهرك هيتقطم وانت بتفتح الباب. انا غلطت ولا ايه؟ كان المفروض اقول لك انت فتحت الباب كده وصحتك بومب ولا ايه؟ بس انا بصراحه يا حاج حسيت انك ما بتحبش الكده. ماشي، انا فعلا ما بحبش الكده. بص بقى، احنا قبل ما نتكلموا في اي حاجه او نعملوا اي حاجه، احنا ناكلوا لقمه مع بعض عشان يبقى عيش وملح، وانا بتفائل بالحكايه دي. انت فطرت ولا لسه؟ لسه. نفطروا سوا. الحمد لله، اكلنا وشربنا وحكينا قصه حياتنا لبعض. نشتغلوا بقى حوده ولا ايه؟ تمام يا حاج. ايه مالك؟ في ايه؟ لا مفيش، اصل الاكل بس كبس على نفسي، مش متعود افطر بدري. هو في احسن من الفطار بدري؟ جيلكوا ده ما بوظوش الا الفطار ساعه الغدا، والغدا يبقى ساعه المغرب،
والعشاء قبل ما تناموا جاتكوا خيبه، صحتكوا باظت وفضحتونا وبقيتوا خيخه. استنى لسه ضارب 4 اطباق بليله وكسكسي قبل ما اجيلك على طول يا حاج. طب مش كنت تقول لي وسايبني عمال احلف عليك واعزم واعزم واحلف عليك؟ ما تقول لي يا اخي. اصلك يا حاج قلت لي انك بتتفائل لما بتفطر مع اللي جاي يشتغل عندك اول يوم، وانا مش عايز ابقى شؤم على نفسي. برافو عليك انك صرحتني. اصل انا ما بحبش الكذب ابدا ولا الكدابين، بس ما تعملهاش تاني. حاضر يا حاج. انا هخليك تهضم في شغلانه في ربعايه صغيره. قول لي بقى، انت ليك في الياباني؟ بصراحه يا حاج انا لا ليا في الياباني ولا في الالماني، ما انت عارف كل شغلي كان في ورش رشيد، واللي ماشي في رشيد الكوري، انا في الكوري ملك، ده غير البيجو وال28 عربيات الشعب يعني، انما لو ركزت هتعلم. تعجبني. اصل انا ما بحبش اللي بيفتي ابدا، الفتي ده ابشع من الكذب. ماشي هنشوف. بص بقى، العربيه دي معصلجه مع عمال الورشه كلهم، عاوزك تحط ايدك فيها، يمكن ربنا يجعل دواها على ايديك. يا مسهل يا رب. بس انا كده يعتبر اشتغلت ولا لا يا حاج؟ جدع، عشان ما بتضيعش حقك. خد اشتغل ورزقك على الله. يلا. الله ينور يا محمود. عليك يا حاج. عملت ايه عشان تدورها؟ مفيش، حساس الكرنك كان بايظ فمبرجل الموتور، غيرت الحساس فقامت معايا. يا شيخ الله. يا اسماعيل، يا اسطى اسماعيل تعالى عاوزك. أمر يا حاج. تعالى هتنبسط دلوقتي. الاسطى اسماعيل توقع الحكايه دي والله العظيم، بس كمنه متخصص في الالماني انا خفت يحط ايده فيها. برافو عليك يا اسماعيل، عرفتها لوحدك من غير ما تخش كليه الهندسه يا سيدي. باشمهندس محمود عارفه؟ ما بلاش باشمهندس دي بقى يا حاج وخليها هسطة. لا، باشمهندس محمود على سن وعلى رمح. لا، انا هنا مش بنقدرك عشان صلحت لي عربيه، لا، ومش بننفخوه، لا، ده اي عيل يعملها. احنا هنا بنقدره العلم. انت معاك شهاده كبيره قوي يا محمود، واذا ما كنتش لقيت اللي يقدروك بره احنا هنا نقدروك يا اخوانا. يا اخوانا الباش مهندس محمود على سن وعلى رمح. يا اسطوات محدش يقول له يا اسطى. الباش مهندس محمود على سن ورمح، ده خريج هندسه كبير قوي. يلا يلا كل واحد على شغله. الاسطى اسماعيل بقى من طنطا وايده تتلف في حرير. ان شاء الله لو اتصاحبتوا نادوا بعض زي ما انتوا عايزين، يا سمعه يا حوده، ان شاء الله تنادوا بعض بكلام قبيح. ما تصاحبتوش مشوها رسمي. صباح الفل يا باشمهندس حوده، بجد الله ينور. اهو شوف، اهو ساب لك الباب موارب، اعمل بقى اللي انت عايزه. باشمهندس محمود بلدياتي من رشيد. ده انا اول مره اعرف انك من رشيد يا حاج. انت هتصاحبني انا ولا ايه؟ لا يا حاج، العفو، ده اسمه كلام. اذا كان هو بلدياتي وما يعرفش. تعالى يا محمود عايزك، تعالى. قول لي يا حوده، انت ساكن فين يا محمود؟ انا قاعد عند اخويا، اصله بيدرس عندكم هنا يا حاج. طب كويس، اصل انا بحسبك يعني بتدور على سكن. وهو اخوك ساكن فين؟ في العجمي. ايوه يا دين النبي، معقوله؟ وانت كل يوم حجيني من العجمي للشطبي، من العجمي للشطبي؟ لا ده مشوار يا محمود. حجيني تعبان وهلكان وهتقرفني في الشغل، مش هينفع. لا، عموما هي محلوله. انا عندي اوضه فوق السطوح جنب الورشه، جنب العماره بتاعتي بعمارتين.
مسكن فيها 3 من الصناعيه اللي عندنا، هم كانوا 4، واحد ربنا كرمه واتجوز ومشي. انما اوضه ايه فوق السطوح هواها يرد الروح، اما تشوفها هتعجبك قوي. انا كان نفسي اقعد فيها. ايه مش عاجبك السطوح يعني ولا ايه؟ بالعكس يا حاج، ده انا اساسا كيف سطوح، بس 4 مش كتير على الاوضه. بقول لك اوضه برحه كبيره يعني، انا كان نفسي اعيش فيها. ما هو لما يشوفها يا حاج هيفهم قصدك. خلاص بعد ما نخلص خده معاك اسماعيل ووريه الاوضه وان شاء الله هتعجبك، وهدومك بقى ابقى هاتها على مهلك. ربنا يخليك لينا يا حاج. طب بالنسبه للايجار؟ سيبه ما تزغدوش، هو معاه حق يسأل. الإيجار 100 جنيه، هبقى أخصمهم منك من المرتب بتاعك اللي هتاخده من الورشة، اللي أنا شخصيا ما أعرفش هيبقى كام. أنت عشان صلحت لي عربية يعني، أنا هكتب لك نص الورشة. جرى إيه؟ جرى إيه يا أبو حنفي؟ لا إيه؟ مش عاجبك كلامي؟ بصراحه لا، بس ما عنديش اختيار تاني يا حاج. تعجبني وشكلك كده هيعمر معايا كتير قوي. اصل العيال دي خيخه، كل حاجه اقولها لها لا مؤاخذه مش بقول عليك يا اسماعيل نعم حاضر نعم حاضر، انما انت معاصلك ان شاء الله هتعمر باذن الله. بص يا محمود، شايف العربيه اللي هناك دي؟ العربيه دي بتاعت واحد جاري ساكن في العماره اللي جنبي، قيحه على الاخر، كل شويه يجيبها لي عشان يصلحها، كل شويه يجيبها لي عشان يصلحها. رهوان يا حاج، رهوان. لا انا مش عايزها رهوان، انا عايزك تكسحها وتجيبها على الارض، ومش عايز ميكانيكي فيك يا اسكندريه يعرف يقومها. اعتبرها قلبت قاره، ومفيش ميكانيكي فيك يا اسكندريه هيعرف يقومها لي يا حاج. يا اخي انا كان نفسي يكون عندك ضمير وتقول لي لا حرام. اذا كان انت ما راعيتش حرمه الجار هراعيها انا يا حاج. يلا كل واحد على شغله، اتفضل يا حاج مع السلامه. يلا مع السلامه. يا باشمهندس انا فاهمك، تعال. وفي ايه؟ هو كده الحاج، هو بحالات بيتحول. بقول لك انت ايه؟ هو انت مولود بالضحكه دي ولا جات لك على كبر عشان خانقاني؟ يا سيدي بكره تتعود عليها. قول لي الاول، ليك في الشخير؟ لا ليك في الشخير؟ معرفش والله، بس ما يتهيأليش ان انا بشخر. لا مش القصد، اقصد يعني بتتحمل الشخير؟ شوف، لو سرير طويل والغطا مكفي استحمل ابوه،